قاعد تشوفون اللي انا قاعد اشوفه؟ ما قاعد تشوفون اكيد. هسه راح اشوفكم اللي انا شفته حاليا. ايش قد شايف حالات غريبة قدام تصير، بس مثل هيك حاله ما شايف ابد. واحتمال هاي حاله نادرة بالنسبة لي، نادرة لان ما صايرة ولا متكررة قدام ولا ابد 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 ما صايرة. تريد تعرف الحاله؟ تعال اشوفك الحالة شنو هي. انتم بحياتكم شايفين بيضة على السياج؟ انا صراحة اول مرة اشوفه بحياتي، لان لا مربى طيور، لا مربي مدري شنو، لا مربى ايش. وسبحان الله قاعد تشوفون الهواء هذا، الهواء العالي، الله سبحانه وتعالى حاميهم، ما واقعه ابد من السياج. ما ادري هاي شو اسمه البيضة مال يا طير، كتبوا لي بالتعليقات. انا عندي براسي ثلاث احتمالات، انا اعتقد مال فنجس او طير حب او مال ابو برعص. بالمناسبة ابو برعص يبيض، خاف انتم ما تعرفون ابو برعص يبيض، لان مرة من المرات شفت زرف وفتحت الزرف ولقيت هذا الزرف اللي موجود بالحياة بكومه بيض.